مزوجة تمني هذه. هيا صح غلقتي البيبان يا اخي، غلقتي طواقي يا ولاد، دخلت poste cassette وذو تشكون بالك رد بالك يا بابا. خبي ال télécommande، حبس l'activité، ارواح تشوف le monde، انا سملاح سيدي. وغلقي باب الدار ما تخليش القط برا، وغاكو ناس ملاح صدم علينا في السهر. حكايات compliquées تضحك وتبكي، يلعبوها sérieux ويا l'affaire ميكي. خويا احبط مسطح طيح تموت تكريفي، راك تريقلي مصبح والصحراء هو في اليان تيفي. النية والقلب حنين، همومنا معاهم منسيين. وش بيك راك traumatisé، وجهك راه gris métallisé، ما تخافش هذا programme télévisé. ناس ملاح سيتي صون. النية والقلب حنين، همومنا معاهم منسيين. نوض، انا نقول لك نوض. عمري ولا شت مراية ترقد. مروار، قل لي شكون هي الشابة تاع الشابات في الحومة؟ تي شابة مدام، على خاطرش مانيش نشوف الغاشي، راني نشوفك انتيا. تشوف غير هنا، حياتك كاملة تشوف غير هنا. يما عطيني ناكل راني جيعانه. بالك تزيدي تعيطي لي يما، شي انا اللي ولدتك. تاكلي، راهي تاكلي خبز حافية في الكوزينة. يلا مدام، هذه هي لبنى الصغيرة. با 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 با. مدام، مدام والله ما نجم نضمنك، راكي مريكسيه. غادي نزيدك حاجة واحدة اخرى، هذه مي تكبر كعف كي تولي sûr تديها لك مدام. تقلب ريزك. هذيك القمله تديها لي ça va pas ماشي على باباها الله يرحمه، خلاها لي وصايا قد ça fait longtemps حق ندير لها. الله راني نفطر لا للإزعاج. يا بو مرايا طلع لك الشام، خصاتك غير la carte de visite. اش راك دير؟ شوفي مدام، ضربي عضه ضربي. جبتك باش تخدم ولا باش تاكل؟ بصح معليش كول. صح قل لي شكون هي الشابة في الحومة؟ قل لي شكون هي الشابة في الحومة؟ هي شابة مدام، surtout ملي كنت صغيرة كنت شابة بزاف بزاف، مع لي دروك كبرتي وخش خدودك هودو عينيك تزايرو، الله غالب الخبرة مدام. يا ترى لبنى بربيبتك مدام، شحال ما شفتهاش؟ شاولا ملي كانت صغيرة كنت شابه بزاف، مع لي دروك شحال ما شفتهاش ومنا وكلش مانيش عارف كاع كي راه صاري لها. كنت تجيبيها مدام، هاكا تجيبيها توكبي تمويها، هاكا نعطيك la confirmation ونقول لك شكون اللي شابه. شا قلتي؟ دوك نجيبها لك تشوفها، دوك تشوفها. يا عمري يا عمري على بنتي العزيزة راهي تقرا. كي مرت باباك تهدر معاك لازم تسمعي لها. اسمعي يا بنتي، انا نحب لك غير الخير. انا مرت باباك واحد الانسان راهو لتحت، ناس ملاح، حبيت نعرفك بيه. شكون؟ وش يسحق عندي؟ لا لا، حبيتي تشوفيه ومن بعد تعرفي، بصح على شرط يا بنتي العزيزة، حبيتك انتي تكوني الشابة في الحومة، خليني نزينك. أعطيني وجهك يا بنتي. واش درتي لي؟ واش درتي لي في وجهي؟ شت سكتي ودوقا، قولي شكون هي الشابة في الحومة؟ هبلتي تهدري وحدك. شت مدام، هذه هي لبنى ربيبتك اللي كبرت؟ با با اواه مدام، طيب ما جبتيهاش. بل انا هي الشابة، انا هي الشابة في الحومة. انا للشيطان يا مدام، انا للشيطان. ال miroir كاع ما يكذبش يا مدام. Grande différence يا مدام، شحال راهي بعيدة عليك ولا؟ سحارة سحارة. انت تخلصها غالية. اسمح لي يا بابا، ما قدرتش نصبر اكثر من هذا الشيء. مرايا يا ابو مرايا، الله يسترنا. واش بك؟ هيا ستوب، حلات لك. ودقة الشاب مروار، قل لي شكون هي الشابة في الحومة؟ الشابة في الحومة؟ هذه بلا ما نقولها لك يا مدام، هي ربيبتك يا مدام، واه لبنى. اش بيك تخرط؟ ها؟ ياك لبنى نفيتها؟ واه مدام، نفيتيها من الدار، ماشي راهي في الحومة؟ دوك تجيبها لي، c'est un ordre. ما تزكيش يا مدام، ما تزكيش، calme calme madame، ما تزكيش، ما تنرفي روحك ما والو يا مدام. يطرطق لك عرق ولا y a pas problème، انا نقول لك يا مدام. ها شا قلت عليها؟ نديرو affaire، ها نديرو affaire donnant donnant هكاك. باه نقول لك شا، ما تنسيش حاجه، هذيك الحية اللي تماك حليها باه نخرج من المراية، باه نولي libre madame. دير affaire؟ affaire مع من؟ مع طرف الزجاج؟ ما يكون لا خاطرك، الريح ما يقيسكش معايا. قل لي وراهي لبنى؟ عايشين في ديكور هايل، عايشين في la nature، لابسين مليح، on dirait Walt Disney، وتاكلوا في les frites. لو كان عندنا plancher الناس اللي طيب لنا، مالا ناكلوا في الفريت تاع المنور. شكون منور؟ منور كاركوتي، ما تعرفيش. حنا كنا عايشين في المدينة، واش هو ال rythme تاع الطوال ما خرجش علينا، على بها رانا في la nature بوحدنا. تفضلي تفضلي كولي. لا لا بصحتكم، انا موافقة غير بالخبز الحافي، يعني شبعانه. خبز الحافي. عندي مرت بابا شريرة، طل مع المراية حسب روحها سلطانة، وانا حقرتني. باينة مرة طويلة. خلاص ما تبكوش ما تبكوش، خلاص هربت من عندها، خلاص خلاص ما تبكوش. l'histoire تاعك تفكرني في ال Blanche-Neige، وقيلا انت يا Blanche-Neige. قلت لك ماشي انا Blanche-Neige، déjà لازم نروح، جدتي تسنى فيا دوك تقلق. لا لا انت ما عندك جده ولا chaperon rouge اللي عندها جده، انت يا Blanche-Neige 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 Blanche-Neige. Eh oh, eh oh, on revient du boulot. On travaille toute la journée, on est pas fatigué. Eh oh, eh oh, on revient du boulot. On a travaillé toute la journée, on n'est pas fatigué. Eh oh, on revient du boulot. باعك تفوتي في les vacances، مكلينك ومبيتينك باطل. ما ديتيش la taille تاع la Blanche-Neige، العقلية ما رفتيهاش. Une vraie Blanche-Neige تغسل وتسيق وتطيب وتمسح الغبار كي لالك وتغسل المواعن. وقيلا حسبتوني femme de ménage، مانيش Blanche-Neige، نتوما اللي لبستولي هكذا. لو كان ماشي غتوني شوية لو كان راني بدلت حوايجي، déjà ما كنتش même pas les ريسيتنا. ما تقلقيش روحك ما تقلقيش روحك، ولينا غير Blanche-Neige برك. مدام يا مدام. واش كاين؟ madame madame. دوك نبريزيك. ما تنجميش يا مدام، ما عندكش courage باه تبريزيني. وإلا برزيتيني روحي انتي القيها. مالا راك عارف وين راهي لبنى، دوك تصيبها لي، راك تسمع؟ يا مدام كيما تفاهمنا donnant donnant، انا نقول لك وانتيا تخرجيني من هاد المراية باه نكون libre. راهي فاتك هذيك المراية وراكي حاسبه روحك سلطانه. سلطانه ونص. سلطانه سلطانه Blanche Neige. عرفت وراي. الصب الصب. مخطوبة ولا لا؟ أنا مازال ما لقيتش فارس الأحلام. وانتيا؟ مازال ما داروليش les fiançailles، بصح حطوا ليا اليد. ماشي مبروك، ربي يكمل لكم ان شاء الله. العقوبة ليك. لبنى يا لبنى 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 لبنى. لبنى يا لبنى، حتى هنا تبعتوني يا اخي، خليت لكم الدار، راني مليحة وين راني؟ يلا ما تفهمينيش غلط، انا راني جاي معاك، انا جاي على خاطرها، راهي جاية عندك، على بالك هم حينك شهرين وجدت لك. اخطوني، الناس اللي راني عندهم يحبوني، ماشي كيما مرت بابا هذيك شيبة النار. يا على بالي يا لبنى، على بالي راكي غاية وما خصك والو. غادي نزيدك حاجة واحدة اخرى نقولها لك، يا لقات ال livret، يا ال livret قرات ال livret تاع Blanche Neige، ها وغادي نزيد نقول لك حاجة، هذه شافتك وهذه ما شافتكش، حرزي التفاحة تاكليها. Ça va، هاي خسرت عليا تفاحة، واش عم بال هذيك النية تاع Blanche Neige؟ حكمتك يا لبنى، كنت هنا. رحت منها. صدق يا لبنى، صدق. التفاح، شكون يشري عليا التفاح؟ خد احمر وخد اصفر، التفاح شكون يشري عليا التفاح حلو؟ مسا الخير يا العذراء. مسا الخير. شوفي التفاح اللي عندي، خد احمر وخد اصفر. شباب. شباب. نساعدك، ماشي هذيك، هذه الحمراء. خذي الحمراء، هي شابه كيما خدودك. هذيك؟ هذيك. ضربي عضه، عضي، دوقيها. ضربي عضه. بعدوني. شفتي؟ الزلاوي المسخوطين الزلاو. لا لا نحاولي طبيبه allergique. كولي. كولي كولي كولي. لا لا كولي. طبنا سحرة طبنا سحرة طبنا سحرة طبنا سحرة طبنا سحرة طبنا سحرة. لبنى يا لبنى لبنى يا لبنى لبنى. هذا انت وليت؟ واش نسيتيني يا لبنى؟ ها نسيتي باللي انا سلكتك يا لبنى؟ ها ماشي قلت لك حرزي روحك راهي جاية؟ ها ملي كنت صغيرة وانا نقولها لبنى شابه كنت معاونك غاية غاية. هاي هاي يا لبنى دوري هذيك الحية، جيبي لي هذيك الحية دوريها. هاي هكا كيما سلكتك سلكيني يا لبنى، هكاك لبنى هكاك. هيا دوري هذيك الحية. لبنى الله يحفظك الله يطول عمرك اللي سلكتيني يا ربي الحمد لله. هاتي هاتي هاي ها هيا هيا كملوا الحفلة تاعنا. ضبناها هيا مدام حان الوقت، مرحبا بك في المراية. هيا. لا لا ماشي المراية، لا. هيا. ها يا المراية قولي لي وشكون الشابة هنا في الحومه؟ انتي الشابة، خرجيني خرجيني دوري هذيك la boule باش نخرج ونردك الصغيرة. دوري دوري هذيك la boule، دوري يا شيبة النار، خرجيني من النار. تشوف le monde انا سملاح سيدي. وغلقي باب الدار ما تخليش القط برا، وغاكو ناس ملاح صدم علينا في الصغار. حكايات compliquées تضحك وتبكي، يلعبوها sérieux ويا l'affaire Mickey. خويا احبط مسطح طيح تموت تكريفي، راك ترقلي مصباح والصحراء هو في ان تي في. النية والقلب حنين همومنا معاهم منسيين. وش بيك راك traumatisée، وجهك راه gris métallisé، ما تخافش هذا programme télévisé. ناس ملاح cité sont là.